Maintenant, f de x égale x moins 2 ln de x. Ça fait x appartient à 0 plus l'infini. ما قال لكم est défini sur واحد intervalle, donc هذاك هو الدومين ديال الديفينيسيون. صافي. La question الاولانيه calculer la limite quand x tend vers 0 plus ديال f de x égale limite quand x tend vers 0 plus x moins 2 ln x. تمشي تنعوضوا في الوسخ. صافي. اش بعد عطينا هي 0 moins 2 fois moins l'infini. هذا صحيناه. صحيناه ثلاثة. لا قد جيتو ما صحيتوش. صحيناش. égal شحال قلنا plus l'infini. Donc directement حط الريزولتا. Donc هو plus l'infini car ما ننساش avec la justification. Limite quand x tend vers 0 plus ln x égale moins l'infini. قال لك puis donner une interprétation géométrique. اش هي l'interprétation؟ حسبنا la limite quand x tend vers nombre ديال f de x عطاتنا l'infini. Alors CF admet une asymptote verticale de cossin x égale à 0. une asymptote verticale d'équation Gnash x égale 0. x égale à 0. ما كاينش هنا الفوازيناج. بتبقى لنا لا ليميت الاخرى. La limite quand x tend vers plus l'infini f de x égale limite quand x tend vers plus l'infini x moins 2 ln x. قلنا نمشيو نعوضوا عاوتاني في الوسخ. هذا plus l'infini كامل plus l'infini moins 2 هي plus l'infini fois plus l'infini هي plus l'infini. Pour la justification car la limite quand x tend vers plus l'infini ln x égale شحال؟ 0. بسم الله عليك. احنا بدينا انا تنشكر شي واحد تيفلس ديك الساعه ولا بحال شكرناك. ولا مشينا هذاك ln x سكوات سكوات ليميت x tend vers plus l'infini. راه اصلا نسرين جات طالع على هاد التم اليوم. ماشي مشكل. x tend vers plus l'infini x moins 2 ln x sur x. قلنا هنا خصنا نفرقوا الكسره. عندنا ان برودوي x هو اما تجي x moins 2 او لا ln de x. حنا اون بريفير نمشيو نديو ln de x على x حيت عارفين ln de x على x عطينا 0. Donc la limite quand x tend vers plus l'infini x moins 2 facteur ln x sur x. علاش اصلا درنا هكا؟ حيت عندنا l'infini sur l'infini forme indéterminée. دابا خصنا نمشي نعوض. عطينا plus l'infini moins 2 facteur 0. Donc il y a plus l'infini voilà fois 0. C'est une forme indéterminée باش نحيدوها بالنشر. Donc غادي نضرب ln de x sur x كامله في x. فهمنا؟ ln de x هادي كامله نضربها فوا x وعاوتاني كامله نضربها فوا 2 فوا moins 2 moins 2 باش تعطينا موان égal limite quand x tend vers plus l'infini x ln x sur x moins 2 ln x sur x. هنا عفاكم الا كان شي حاجه بغات تختزل نختزلها. صافي. خلينا هي ln فوالا هي لا ليميت x tend vers plus l'infini ln x moins 2 ln x sur x. ونعاود نعوض فوالا اش بغات تعطينا هادي بلس l'infini وهادي 0. هي ديك اللي هضرتينا عليها قبيله نتايا ln de x على x. Donc il y a plus l'infini car limite quand x tend vers plus l'infini ln x sur x égale à 0 et voilà ln de x égale plus l'infini. دابا اش حسبنا لا ليميت ديال f de x عطاتنا l'infini وحسبنا لا ليميت ديال f de x على x عطاتنا l'infini. اش هي l'interprétation géométrique هنا؟ C'est f admet une branche parabolique de direction l'axe des abscisses. désordonné. وقت ما عندي f de x l'infini f de x على x l'infini désordonné. f de x عطاتنا l'infini f de x على x 0 les abscisses. Avec une interprétation géométrique, on a limite quand x tend vers plus l'infini f de x égale plus l'infini et شحال حسبنا من ليميت 4 deux limites اللي تيهموني انا هنايا égale plus l'infini. دونك هاد لي دو ليميت يعطوني الحق نقول ان CF admet une branche parabolique de direction
l'axe des زوردوني. سمعتك تشاتري des abscisses désordonnées au voisinage de plus l'infini دايما خصنا الفوازيناج يجي silencieux. بقاتنا la question 3. La question 3 اش قال لك؟ قلنا x moins 2 égale à 0 ou ln x égale à 0 équivalent h x égale à 2 ou x égale à e puissance 0 lié à 1. شحال لقينا solution f de x égale à 0 deux solutions. Alors CF coupe l'axe alors CF coupe l'axe des abscisses. des abscisses en 2 points. Voilà, l'axe des abscisses en 2 points. فاش كيخرج لنا نومبر ابسيس فاش كيخرج لنا انفيني اوردوني. فاش هادشي في لي ليميت ماشي هنا. انا دائما ابسيسي هنايا لي زابسيس en 2 points 1 et 2. هادوك زانتربريتاسيون جيومتريك فاش يكون عندنا برونش بارابوليك ولا شي حاجه. فوالا احنا سالينا ليكزارسيس نيميرو 3. ليكزارسيس 4 مازال ما وصلتوش ليه ياك ولا قاتيتو غنعاود نصحو حتى هو باش يبقاو لكم هاد لي كوريكسيون تعاودوهم. Exercice numéro 4. عندنا f de x هي شحال؟ x moins 3 sur x facteur ln de x. Voilà, x moins 3 sur x facteur ln x. صافي؟ وعندنا x appartient عطاونا الدومين ديال الديفينيسيون اللي هو x appartient 0 plus l'infini. La question numéro 1 اللي vérifier que f de x égale. هاد لي كيسيون تيكونوا تيحطوهم بزاف تيكونوا ساهلين. تنبدا من اف دو اكس ولا نبدا من هذيك اللي عطاوني غير هو في هاد لا سيتوياسيون نبدا من هنا احسن. اكس موان 3 سور اكس هادي اف دو اكس فوا ال ان دو اكس. اش تلاحظوا هنايا باش تعلموا كيفاش ندوز لا ريبونس. تنجي تنشوف لا ريبونس كي دايره. اش تنشوف هذا الكسر هو اللي مبدل دونك ما كاينش شي حاجه اخرى. هادشي اللي اونتر بارونتيز هو اللي مبدل مفروق. الا رتبوا مفروق هنايا دونك اول حاجه خصني نفكر فيها شنو هي؟ هي نفرق الكسر. فوالا دونك اش غادي ندير x sur x moins 3 sur x fois ln de x. ونتبع الحساب وصلني الريزولتا راه مزيان ما وصلنيش نعاود طريقه اخرى. x sur x هي شحال؟ 1 هي 1 moins 3 sur x ln x. ln x. وهاني جاوبت بحال هادو تيحطوهم على 0.25 النص بحال هذا يحطوه على نص بالنسبه ليكونومي نص. قال لك موراها كالكولي لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال f de x. في نظركم نتوما هما بدلوا لنا لا فورم ديال اف دو اكس في لا كيسيون واش بغينا نخدموا بهاد الاولى؟ بطبيعه الحال لا. هما انا عاونوني باش نحيد عليه واحد لا فورم انديتيرميني صافي. دونك اشنو ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني اف دو اكس. اول حاجه بعدا راه اف دو اكس راه هي هادي راه بجوجهم بحال بجوجهم سميتهم اف دو اكس. انا كاع درت مثلا هادي باش تخرجي نعاود نرجع لهادي صافي. ايغال ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني 1 moins 3 sur x ln x. ونمشي نعوض في الوسخ هو الاول بعد عطينا 3 سور لانفيني هي شحال؟ ها هي 1 موان 3 سور لانفيني هي شحال؟ 3 سور لانفيني هي 0 فوا بلوس لانفيني اللي هي اش هي 1 فوا بلوس لانفيني اللي هي بلوس لانفيني بلوس شتي بلوس لانفيني كار ln x est égal plus l'infini. ليميت ديال ln x كون x tend vers plus l'infini égale plus l'infini. وبغينا نحسبوا لا ليميت الاخرى f de x sur x Égal limite quand x tend vers plus l'infini f de x sur x égale 1 moins limite 3 sur x voilà quand x tend vers plus l'infini 1 moins 3 sur, كنقول لك حسب ln f x sur x. sur x. ما يمكنش دير انتربريتاسيون مورا فهمنا. هنا غنفرقوا الكسر بس f de x ودير اون انتربريتاسيون مورا ديريكتومون. لا خرجت لنا نومبر. la limite quand x tend vers l'infini عطاتنا نومبر. CF admet une asymptote horizontale. Asymptote horizontale. كاينه واش نديروها ولا نكملوا؟ لا ديرها بطبيعه الحال. لا دير لانتربريتاسيون عاد تكمل. عاد ندير داك الثاني. اما هو دائما اللي حسبتي الليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ لانفيني عطاتك لانفيني ما عمرك تقدر تعطي انتربريتاسيون حيت كاين 4 ديال لي زانتربريتاسيون موراها. واما branche parabolique de direction l'axe des abscisses واما branche parabolique de direction l'axe des ordonnées واما branche parabolique de direction واحد لا droite d'équation y est égale à ax واما une asymptote oblique. دونك 4 كاينين موراها تفهمنا. دابا انا اش غادي نديرو عندنا لانفيني سور لانفيني. اش خصنا نديرو؟ غنفرقوا الكسر. وعافاكم عندكم ديروا هذا الخطا راه هذا الخطا راه شائع. خصنا نفرقوا الكسر تندي المقام عند واحد فيهم الا كان الضرب
هنا ln de x علاش عرفنا ln de x sur x بتعطينا زيرو 0 الا كان x tend vers l'infini عاد نجرب والاخرى آه. تبدلت نزيدو اكس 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 غادي نعوض 1 moins 3 sur plus l'infini fois 0 هادي شحال بتعطينا 1 moins 0 fois 0 اللي هي 0 ديريكتومون دونك ما عندناش مشكل عرفتوا هاد لا سيري هادي راه فيها كاع لي زانتربريتاسيون اللي كاينين درتهم لكم في هاد لا سيري هادي كلهم اللي بغى يراجع لي برونش انفيني كلهم هنايا صافي في هاد لا سيري هادي بتعطينا هي 0 كار لم quand x tend vers plus l'infini ln x sur x égale 0 puisque هاي l'interprétation puisque f de x f de x limite x tend vers plus l'infini égale plus l'infini. égale plus l'infini et Limite f de x. limite quand x tend vers plus l'infini f de x sur x égale شحال 0 هادو انكادريو معكم باش ما يغلطوش لكم de direction l'axe Les abscisses. ouais أخيرا alors CF admet une branche parabolique de direction l'axe des abscisses au voisinage دائما خصنا الvoisinage بالانفي. de plus l'infini وتبقى لنا يمكن تكون الموالان فين. على حسب هو كيف ln de x ما تكونش مولا l'infini. La question 3 هاد la question 3 c'est une question indirecte هنا ماشي كيحسبوا لا ليميت وعطونا une interprétation قال لك montrer une interprétation بحال قال لك بين واحد l'interprétation قال لك montrer que la droite d'équation x égale à 0 est une asymptote verticale à CF خصنا حنا نعرف ليميت كون x tend vers 0 حنا خصنا نفكروا او كيف خصنا نفكروا فين CF admet une asymptote verticale فاش كيكون d'équation ليم كونيكستون vers A. هذا شوف CF admet une asymptote verticale d'équation x égale à A il a كانت la limite quand x tend vers A ديال f de x égale à l'infini اشنو هو هنايا هو 0 دونك حنا خصنا نحسبوا لا ليميت كون x tend vers 0 خصها تعطينا لانفيني هنا راه عاطينك لي ريبونس عاطيك كلشي ولكن انديريكتومون ليميت كون x tend vers 0 بلس علاش ما يمكنش نديرو 0 بوحدها حيت f de x elle n'est pas définie 0 à droite de 0 صافي voilà f de x égale limite quand x tend vers 0 plus ديال اش قلنا 1 moins. نديرو 1 moins 3 sur x تاهي صحيحه جوج صحيح هنايا ونجي نعوض بتعطينا هي 1 moins 3 sur 0 ياك Fois moins l'infini. sur 0 plus دائما الا كان 0 في المقام خصني ندير بلس fois moins l'infini égale 1 moins l'infini حيت نومبر sur Fois moins. 0 هو l'infini واش كنحسبوا داكشي اللي في وسط لي بارونتيز عاد هو الاول ماشي غنشر الا نشرتي بتلقاي فورم انديتيرميني لا هو كاع هادشي كاع وقت ما بان دائما اونتر بارونتيز هما الاولانيين الا كان عندي كاسر نحسب البسط بوحدو ونحسب المقام بوحدو بتعطينا هي موال لانفيني فوا موال لانفيني ايغال بلس لانفيني صافي الا قربتوا البال دي ريبونس ديريكت ايغال بلس لانفيني كار لم quand x tend vers plus l'infini ln x égale moins l'infini donc attention ديك la réponse ديالهم donc CF admet une asymptote verticale. voilà admet une asymptote X est égal à 0. verticale d'équation x égale à 0 ليم كونيكستون تاع 0 بلس 0 plus الله يعطيك الصحة صافي مشيتي déterminer l'intersection de CF et l'axe des abscisses إلا بغينا l'intersection ديال CF مع l'axe des abscisses اش خاصنا نديرو بحال قلنا Quoi? ديال X est égal à اش 0. قلتي إلا بغينا l'intersection ديال CF مع l'axe des abscisses Fx est égal. غنحسبوا امتى غتساوي 0 فوالا يعني اش Fx تقلبوا على شي حاجه ما عرفناهاش يعني اون ايكواسيون ياك ودا معنا اش بان لك نحسبوا الا بغينا نلقاو الانترسيكسيون خصنا نديرو ديال سي اف مع لاكس دي زابسيس بحال قلنا دابا وقت ما قال لك الانترسيكسيون دو سي اف مع لاكس دي زابسيس خصنا نديرو نحلوا المعادله اف دو اكس ايكال 0 صافي دونك اش خصنا نديرو اف دو اكس ايكال 0 équivalent h 1 moins 3 sur x ln x égale à 0 équivalent عندنا الثاني نضرب 1
On a 1 moins 3 sur x égale à 0. هنا فين درتينا دوك السلايد صلاة سيزار ياك و ln x égale à 0. اش غندير هنايا؟ عندنا بلوس مع ندي 1 égale 3 sur x و x égale à 1 x égale à 1. هنا اش بقى ليا؟ هاد x خصو لي في الجهه الاخرى ولا اللي الفوق؟ هنا عندنا قسمه الا مشى الجهه الاخرى شبيولي ضرب درت égale à 3 بعد عطينا x égale à 3 ou x égale à 1. Alors CF malo coupe l'axe des abscisses en 2 points. Ça, alors CF coupe l'axe des abscisses حتى داك التليفون en 2 points 1 et 3. عطينا زورت هذا الشيء صافي. دابا ندوزو ليكزارسيس 5 هاد الخير هذا مزيان. لا كيسيون اش قال لك؟ لا ليميت كون x tend vers plus l'infini f de x ديال f de x وخصنا لانتربريتاسيون موراها x tend vers plus l'infini 3 moins 2 ln x sur x au carré هادي tend vers h 0 3 moins 0 3 3 car Lim. lim quand x tend vers plus l'infini égale à 0 ln x sur x au carré égale à 0. Ça fait? Alors, CF مالا admet une admet asymptote une horizontale horizontale d'équation d'équation Voilà. y est égale à 3. une asymptote horizontale d'équation h Y est égal à 3. y égale à 3 au voisinage دائما خصنا الفوازيناج. الفوازيناج ما تيكونش بحاجه وحده في لاسامبتوت فيرتيكال بوحدها au voisinage de plus l'infini. La question 2 الا ردتوا البال بالنسبه لاسامبتوت اوريزونتال تنحسبوا لا ليميت في الانفيني عطينا نورم ماشي ديال اف دو اكس على اكس ديال اف دو اكس بوحدها صافي. 2 limite quand x tend vers 0 plus f de x égale limite x tend vers 0 plus 3 moins 2 ln x sur x au carré. تمشي تنعوض قبل ما ندير اي حاجه خصني نعوض 3 moins 2 fois moins l'infini sur 0 plus ديما ديروا 0 الا كان في المقام بلس ولا موان صافي. بعد عطينا هي اش moins 2 fois moins l'infini هي شحال؟ هي plus l'infini sur 0 plus plus l'infini هي plus l'infini صافي. دونك غادي ندوز ديريكتومون هي plus l'infini car la justification اش فيها؟ Quand x tend vers 0 plus ديال ln de x x au carré. ln x لا ديال ln de x. ln x égale قلتي ديال ln de x. moins l'infini. Donc CF مالو admet une asymptote verticale une asymptote de direction verticale d'équation x est égal à 0. d'équation x égale à 0. صافي. هذا l'exercice 5 بقينا l'exercice 6 قد جيتوه كاملين. قال لك montrer que df égale الدومين ديال définition de f égale 0 plus l'infini. df égale دائما هادي تنديروها x appartient à r المقام ثانيه كتخالف différent de 0 الاخرى كبر. باش داكشي في وسط et x supérieur ياك واش انا اللي هضرت معايا اييه داك النهار كيفاش بلوكات هنا هي تقول لا راه مشيت حفظتها ايوا صافي صافي هكا ماشي يقول مونطري كو دي ايكال هادي حتى لا كونديسيون حط لهم 0 بلس انفيني انا تهضر معايا هي راه داك النهار هي 2 قال لك مونطري كو لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال f de x égale à moins l'infini ها هي lim quand x tend vers plus l'infini f de x égale limite لا شاش تنوصلوا plus l'infini ديال 2 moins x au carré moins ln x sur x اش تلقاو هنا الا حسبنا الفوق نلقاو فيه moins l'infini ولتحت plus l'infini فورما ديتيرميني الا عندنا بلس و موان وكان المقام فيه x نفرقوا ديريكتومون 2 sur x moins x au 2 sur x moins x au carré sur x moins ln x sur x بتختزل هادي مع هادي بتعطينا هي الليميت quand x tend vers plus l'infini 2 sur x moins x moins ln de x sur x. تنعاود نجرب 2 sur l'infini شحال 0 0 moins l'infini moins 0 هي moins l'infini car lim quand x tend car
ديال ln de x على x limite quand x tend vers plus l'infini ln de x sur x égale à 0. La question اللي مورا هادي ردوا بالواحد القضيه. لا كيسيون اللي مورا هادي شحال هادي ما تحطات في الامتحان وخصكم عفاكم تحلوا معايا داك الدماغ واحد شويه. اش هي لا كيسيون؟ montrer que la droite delta d'équation y est égale à moins x est une asymptote oblique à CF au voisinage de plus l'infini. ردوا بالواحد القضيه. شوفوا معايا l'asymptote oblique. l'asymptote oblique اش فيها جوج ديال لي كا. كاين داك لو كا اللي كنا تنخدمو تنحسبو 3 ليميت وتنستنتجو انه سي اون اسامبتوت اوبليك. الا حسبنا الليميت الاولى فيها لانفيني، الاخرى نومبر ديفيرون دو زيرو، والاخرى فيها لانفيني. فوالا لا فيها نومبر باردون فيها نومبر. فهمنا 3 ليميت، الثانيه فيها نومبر، الثالثه فيها نومبر، الاولى دائما فيها لانفيني. وكاين واحده اخرى فيها 2 ليميت. لانفيني وزيرو. فيها وحده فيها لانفيني وحده زيرو. فين تنخدم بهاد لا بروميير؟ الا هما عاطيني ليكواسيون ديال لا دوات ديك لاسامبتوت اوبليك. الا عاطيني الثالثه لا الا عاطيني هما ليكواسيون عاطينها ليا بحال مثلا شوفوا لا كيسيون مونطري كو لا دوات ديكواسيون عاطينا ليكواسيون فهم هادشي هدا عاطينا ليكواسيون ديال لا دوات فهم كاينه في المعطيات مونطري كو هادي سي اون اسامبتوت اوبليك وحنا ديجا حسبنا ليميت ديال اف دو اكس عطاتنا لانفيني. اش خصنا نديرو؟ تنحسبوا لا ليميت حنايا من عندنا اكس طون فير في الفوازيناج ديال بلس لانفيني اف دو اكس موان ايغريك. خصني نحسب اف دو اكس موان ايغريك خصها تعطيني زيرو ايغال ليميت واش ما جربناش اف اكس على اكس راه الا جربنا اف دو اكس على اكس غتعطينا موان زان و اف دو اكس بلس اكس خصها تعطينا زيرو. خصنا نحسبو اف اكس اي هنا تيختصروا عليك تحطوا اف دو اكس موان ايغريك ديريكتومون غتعطينا لا ليميت ديال اف دو اكس اللي هي 2 موان اكس او كاري. مثلا نستدعو كانوا ما عطاوناش ايغريك نديروها عادي. فوالا الا ما عطاوكش ايغريك في التمرين جا كالكولي لا ليميت بي ديدوير اش خصكم ديروا؟ عادي تنحسبوا دوك لي 3 ليميت وتنديروا لانتربريتاسيون فينال. باغ كونطخ الا عطاوك هما ليكواسيون ديال لاسامبتوت اوبليك قالك مونطري كو سي اون اسامبتوت اوبليك حنا خصنا نحسبوا هاد لا ليميت من عندنا مفهوم؟ فوالا موان اكس موان اكس. اش هي موان اكس؟ هي بلس اكس صافي. نقدر نديرها ديريكتومون ونوحد المقامات. هاد المره عطاو موان اكس اييه بتعطينا هي اش؟ نوحد المقامات هي اكس تعطينا 2 موان اكس او كاري موان ال ان اكس بلس اكس. لا اكس فوا اكس هي شحال؟ بلس اكس او كاري. علاش ما غتمشيش؟ لا حيت راه اجي بنوحد المقامات باش نقدر نحسبهم. عاد اش بيطرا بيمشي اكس او كاري مع موان اكس او كاري اش بيبقى لينا؟ 2 moins ln de x. Voilà, x tend vers plus l'infini, 2 moins ln de x sur x. تنجرب بتعطينا 2 moins l'infini الى l'infini donc moins l'infini sur l'infini faux. donc خصنا نفرقوا المقام forme indéterminée. 2 moins ln de x sur x. moins ln x sur x. شحال هي هاد لا ليميت؟ هي 2 تما 0 moins 0. 0 moins 0 اللي هي 0. وإلا ردتوا البال فهادي اش فيها؟ استدعينا وكنا درنا وحده فاهمين. هنايا الا ردتوا البال هاد لا ليميت خصها تعطينا زيرو. هي عطاتنا زيرو صافي. كار ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني ln x sur x égale à 0. دابا عاد بينا نبينو بويسكو خصنا نحطو جوج ديال لي ليميت ها هما لا ليميت الاولانيه ديال اف دو اكس لا ليميت ديال اف دو اكس موان باسكو y. اف اكس est égal Voilà, à l'infini. La limite quand x tend vers plus l'infini ديال f de x égale موان لانفيني moins l'infini et اف اكس موان limite voilà plus l'infini ديال f de x موان ايغريك. moins x اللي هي y égale à 0. هذه l'équation ديال دلتا. alors ما نديرش موان ايغريك. هي صحيحه كلهم صح. alors la droite وكتب لهم داكشي اللي بغاو هما دلتا 2 point y moins x est une mala اسامبتوت اوبليك est une asymptote اوبليك d'équation oblique ACF au voisinage de plus l'infini. وحنا جاوبنا عليها. بتبقى لنا une autre question قال لك montrer que هذه la question 4 اف اكس خصنا نبينوا ان f de x plus x égale à 2 moins ln de x sur x. اش غادي ندير؟ والو بنحسب f de x plus ونزيد x. x. فوالا شنو هي f de x؟ هي 2 moins x au carré moins ln x سور اكس sur x ونزيد على x ونوحد المقامات tout simplement بتعطينا هي اش؟ 2 سور x 2 moins x au carré moins ln x plus x au carré.
كاين بزاف ديال الميثود باش نديرو، اما نفرقو ونحسبو ايغال 2 موان ln دو اكس كلشي على اكس. حنا جاوبنا على لا كيسيون الاولانيه، عافاكم لا كيسيون ماشي انا حبسات. دائما نقرا Puis déduire. لا كيسيون، نشوف شحال من كيسيون كاينه في وسط لا كيسيون صافي. puis déduire la position relative de CF et la droite delta. كيفاش غنديرو؟ تنديرو لا بوزيسيون ريلاتيف. رد البال الا بغينا لا بوزيسيون ريلاتيف ديال CF مع واحد لا دروات تيخصنا نديرو ليتود دو سين ديال اف دو اكس موان اي. دونك خصنا نحسبو اف دو اكس موان اي. دلتا شنو هي دلتا؟ هي ليكواسيون ديالها هي موان اكس. اف دو اكس موان اي هي اف دو اكس بلس اكس. دونك هي عندنا، دونك هي هادي. دونك الا قدرت ندير ليتود دو سين ديال هذا، درت ليتود دو سين ديال هذا، دونك لقيت لا بوزيسيون ريلاتيف. تندير طابلو دو سين، فين ما كان بلس ندير سي اف او دوسو، فين ما كان موان سي اف au dessous. On a, quel que soit x appartient 0 plus l'infini, x qui d'air, là bas c'est est, comme 0. Famine. Alors, le signe de f de x moins y est celui de 2 moins ln de x. est celui de 2 moins ln de x. Il faut matcher. ما كاين حتى مشكل. هذا ما كاين حتى مشكل في هذا الشيء. باقي عاقل عليه. شويه. صافي. باسكو تعاودي شويه ديال المراجعه صافي. قلنا بدا نديرو الطابلو دو سين ديال هادي، نحلو المعادله 2 moins ln x égale à 0 équivalent moins ln x égale moins 2 équivalent ln de x égale à 2 équivalent x égale e puissance 2. ونجي ندير الطابلو دو سين. هادشي راه تيحطوا ليه النقط، نقطات كتار. شي 6. لا 8 نقط. انا وريتكم واحد التمرين داك الناسيونال ديال 2018 اللي جاوب عليه كامل راه ضمن 8 ديال النقط صافي. 0 جبتي؟ كاين هنا نيت. نديرو اليوم. نحاولوا نوصلوا ليه اليوم. راه نتقاتل اليوم باش نضرب معكم واحد 90% في هادشي اللي بقى، باش ندوزو ديريكتومون ل بوزيسيون ريلاتيف دو سي اف اي دلتا. لا هو عنده الحساسيه هذو البرامج اللي هو. شوف هنا غندير لو سين. شنو لو سين اللي غندير هنايا؟ لا هنا موان حيت لاصقه في الين فوالا باينه شي. حيتاش موان الين وكان موان بلس الين وكنا درنا. الله يعطيك الصحه صافي. وهادي عندنا سي اف au-dessus de delta. وهنا سي اف مالو au-dessous. صافي. وحنا سالينا هاد لا سيري.